أود أن أتحدث عن غسيل الكلى اليوم. غسيل الكلى هو عملية، بعبارات بسيطة جدا يمكنك القول إنها عملية تنقية الدم من المواد التي تتراكم في مرضى الفشل الكلوي، مثل اليوريا، الكرياتينين، البوتاسيوم والهيدروجين. هذه المواد التي تتراكم يتم إفرازها أو تبادلها باستخدام جهاز غسيل الكلى. عندما نقول جهاز غسيل الكلى فإننا نعني بشكل أساسي استخدام جهاز يسمى المصفاة أيضاً. لذلك هذه المواد السامة التي عندما تتراكم في الجسم يمكن أن تسبب أعراضاً خطيرة يتم إزالتها أثناء الغسيل الكلوي، ويجب القيام بذلك بشكل دوري. يجب القيام بذلك بشكل مثالي مرتين في الأسبوع، لا يوجد مجال للتهاون. بشكل عام تكون النتائج جيدة جدا. معظم المرضى يحققون نتائج جيدة مع غسيل الكلى. جودة الحياة، الشهية، الشعور بالرفاهية والقدرة على الحركة كلها محفوظة بشكل جيد. وهناك نوع آخر من غسيل الكلى نسميه العلاج المستمر البطيء، وهو سيورورتي، العلاج المستمر لاستبدال الكلى. هذا ليس للمرضى العاديين، هذا مخصص للمرضى الذين يعانون من عدم استقرار ديناميكي دموي، مثل المرضى الذين يعانون من انخفاض ضغط الدم والذين هم في وحدة العناية المركزة. نستخدم أجهزة خاصة وقد وجد أنها فعالة جدا في هذا السياق.